السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن مرض مهم ومنتشر بصورة كبيرة جدا. يبلغ عدد المصابين به في تقارير منظمة الصحة العالمية سنة 2015 إلى 415 مليون مريض، وفي 2017 إلى 425 مليون مريض. تصل نسبته في العالم إلى 88% من سكان العالم مصابين به. هذا المرض هو مرض السكر اللي احنا هنتكلم عنه فيما يلي. كتير مننا ما يعرفوش ايه هو مرض السكر وبيربطوه بالاكل السكريات فقط، ولكن مرض السكر هو مرض مزمن يتعلق بخلل في هرمون الانسولين اللي بيكونه البنكرياس. بيكون بشكل من ثلاثة: يا اما البنكرياس ما بيكونوش اصلا، يا اما بيكونه بس بنسبة قليلة غير كافية للجسم، يا اما بيكونه بنسبة طبيعية بس الجسم هو اللي مش قادر يستخدمه. كل نوع من دول بيدينا نوع من المرض السكر، هنتكلم عنهم كمان شوية. قبل ما نبدأ كلامنا عن أنواع السكر لازم نعرف شوية حاجات عن دوره في توازن السكر في الجسم. كل الوجبات اللي احنا بناكلها بتتهضم ويتم امتصاصها في أبسط صورة وبتتحول إلى جلوكوز. جزء منها بيتخزن على هيئة جلايكوجين في الكبد والعضلات أو تحت الجلد، والكم الأكبر بيفضل في صورته جلوكوز في الدم عشان يوديه للخلايا عشان تتغذى وتعيش. وعشان السكر يدخل الخلايا بعدها محتاج إلى الأنسولين اللي بمثابة مفتاح يفتح الخلية علشان يدخل السكر داخلها أو سكر الجلوكوز، وبالتالي الجلوكوز نسبته هتقل خارج الخلية في الدم. لما هتقل هيبدأ الأنسولين الآخر يقل لغاية لما توصل مستوى طبيعي للجلوكوز، يبدأ عندها الأنسولين يتوقف. بعد كده بعد الأكل بفترة هيبدأ الجلوكوز يستهلك، فيفضل الأنسولين نسبته تبدأ تقل عشان يزيد هرمونات تانية تؤدي إلى تكسير الجلايكوجين يتخزن في الكبد والعضلات علشان يزود لنا الجلوكوز اللي ناقص عشان نحافظ على المستوى الثابت من الجلوكوز. أنواع مرض السكر الرئيسية هما 3 يعرفون بالنوع الأول والنوع الثاني وسكر الحمل. النوع الأول البنكرياس بيكون فيه سليم لكنه غير قادر على إنتاج أي نوع من الأنسولين بأي درجة أو بأي مستوى، مبيبقاش فيه أنسولين خالص، وبالتالي الأنسولين الشخص بيحتاجه من الخارج بيعتمد على الأدوية في علاجه. نسبته بين مرضى السكر هو 5%، وبيحصل عادة في سن صغير أقل من 20 سنة. النوع التاني هو مرض السكر تايب 2. النوع التاني ده بيبقى يحصل فيه ان البنكرياس طبيعي بيكون انسولين بس بنسبة غير كافية للشخص او بنسبة طبيعية بس الشخص هو اللي معادش بيستخدمه. ده بيحصل في سن اكبر من 20 سنة ونسبته كبيرة جدا بين مرضى السكر. تالت حاجة هي سكر الحمل. سكر الحمل هو عبارة عن إصابة المرأة بالسكر بعد الحمل، وقبل الحمل كان سكرها نسبته طبيعية. ده بيحصل في النص التاني من الحمل سبب عدم كفاية الأنسولين اللي البنكرياس بيكونه للجسم. بعد ما عرفنا أنواعه لازم نعرف إيه هي الحاجات اللي بتزيد من فرص الإصابة بمرض السكر. أول حاجة هي لو كان شخص سنه أكتر من 40 سنة، لو كان ليه أقارب من الدرجة الأولى مصابين بمرض السكر، لو كان عنده ارتفاع في ضغط الدم لمدة طويلة، لو كان مصاب بالسمنة. أعراض مرض السكر هي أعراض عامة وليست مؤكدة للمرض، فإذا كان الشخص مصابا بالسكر قد لا تنطبق عليه هذه الأعراض أو لا تظهر عليه الأعراض، وقد يكون الشخص عنده هذه الأعراض ولا يكون مصابا بالسكر، فهذه الأعراض غير مؤكدة ولكنها تزيد من احتمالية إصابته بالمرض، لذلك يرجى فحصه بتحليل السكر التي سنتكلم عنها فيما يلي. الأعراض عندنا هي أن الشخص يكون كثير الدخول إلى الحمام وشديد العطش ومرهق كثيرا وعنده بطء في التئام الجروح وكسل وضعف في الرؤية. لتشخيص مرض السكر بنلجأ لمعرفة مستوى السكر في الدم، ولمعرفة مستوى السكر في الدم هناك طريقتين. في حاجة فيهم اسمها سكر صائم، وده نسبته الطبيعية هي من 70 إلى 100 ملي جرام بير ديسيليتر. أكتر من 120 في السكر الصائم يعتبر مريض بالسكر، ولكن النسبة من 100 ل 120 فهو شخص قد يصل إلى مرض السكر ولكنه لم يصل بعد. نحتاج له متابعة لمدة طويلة حتى نتأكد من أنه غير قابل للوصول إلى مرض السكر. النوع الثاني هو random blood sugar أو السكر العشوائي. الشخص بيبقى فيه فاطر عادي بنقيسه فيه السكر. الشخص السكر بتاعه الطبيعي المفروض يكون أقل من 140 بعد الأكل، لو بقى أكتر من 200 يبقى الشخص ده عنده سكر، ولو النسبة برضو كانت بين 140 لل200 فالشخص ده قابل إنه يجيله سكر، ولازم نعمله فولو أب عشان نتأكد إنه ما عندوش سكر، ولو جاله سكر نعالجه بدري.